من منا لا يحب الفضاء؟ كيف لا وهو يسحرنا بنجومه عند كل مساء، محير عقول العلماء وملهم خيال الأدباء، معجز ألباب الأذكياء وقاهر قوانين الفيزياء، حجة العبد للاهتداء لمن أنكر رسالات السماء، بوصلة الضائع في الصحراء لمعرفة الوجهات والأنحاء. ووجهتنا هنا نحو الفضاء لاستكشاف غوامضه وألغازه، في رحلة علمية تأملية ممتعة بإذن الله. عبر بحر الغموض والألغاز نحقق فيما يدعيه أصحاب الإنجاز، بعيدا عن التعصب والانحياز، لنعرف الحقيقة من المجاز.